شنو سميتك؟ شنو سميتك؟ انت قول. سميتي؟ سميتي هاني. عيني. Okay. طب كم عمرك يا مريم؟ شو بنقول اذا شحال عمرك يا هاني؟ شحال عمرك يا هاني؟ شحال عمرك يا هاني؟ الله، يعني عمري ضاع بين okay. شحال عندك من عام؟ شحال عندك من عام؟ كمان تمشي يا كمان مريم؟ تمشي. إيه، شحال عندك من عام؟ حلو حلو. كم عمرك؟ اذا بدنا نروح مثلا بالمغرب نشتري لنا شي غرض مثلا حلو. يا مريوم. قاعد تمشى مثلا بمراكش. ايه، وبدنا إيه. نشتري شغله، بدنا نعرف سعرها كم ثمن كم؟ هذا مثلا. نحكي، عافاك اختي، شحال الثمن ديال هادي؟ شحال ثمن ديال هادي. ديال هادي. شحال ثمن ديال هادي؟ يعني شحال عندهم، يعني كم؟ اي. كم؟ طيب، نحن بنعرف الكلام عندكم، شو يعني كلام؟ هدرة. الهدرة. ايه. الهدرة. الهدرة، انت هدرة كثير. والله انت هدرة خاوية. يا اخي، هدرتك اللي خاوية. هدرتك خاوية، يعني هدرتك مش، يعني هدرتك ما فيهاش شي مفهوم، هي هدرتك خاوية. فعلا فعلا. هدرتك ظريف بتزاف انت. طيب، اذا بدنا نشكر حدا مثلا؟ كنشكرك بزاف. كان شكرك بزاف. كان شكرك بزاف. Okay. أيوة. اول الله يحفظك، يعني شكرا. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك. شو اخبارك؟ اشنو كتعاود؟ شنو كتعاود؟ لاباس عليك، اشنو كتعاود؟ لاباس Okay. عليك. لاباس عليك، ايش كنت نعاود؟ لاباس شنو عليك. لا لا، بنعيد. اش كتعاود؟ لاباس عليك. ايش كتعاود؟ لاباس عليك. Okay. Okay. حلو حلو. حبيت. حلو. طب، اذا بدنا نقول مشكور يا الغالي ما قصرت. كنشكرك بزاف يا غالي، والله في قلبي ما قصرت. يا عيني يا عيني، شكرا بزاف والله يا الغالي. خلينا هيدي اضبط. طب بما اني انا طيبه وحنونه يا مريم، كيف بدي اقولها؟ والله انا ظريفه بزاف وحنينه. والله انا ظريفه بزاف وحنينه، حبيتها هيدي لغه اليوم، لهجه اليوم. طب، انتوا عندكم مثلا، اذا حدا بيقول بنحبك او بنحبك بتقولوا كنبغيك. كنبغيك بزاف وعزيز عليا. وعزيز والله عليا. والله كان نبغيك بزاف وعزيز عليا. زين. ديالك. يعني ديالي. طيب، اعطينا كلمه غريبه بالمغربي مثلا. شو هي؟ انا ما بعرف شو بيخطر على بالك كلمه طيب، غريبه. الارقام في اللي هي في الجوج، هو جوج. احنا عندنا كلمه غريبه في اشتقت ليك، توحشتك بزاف. توحشتك بزاف. توحشتك بزاف. اشتقت ليك، توحشتك توحشتك بزاف. بزاف. حبيت. ديالي مثلا، اي كلمه مثلا تليفون. ديالي حاجتي. يعني تليفون ديالي. شي بيخصني يعني. إيه، ديالي. سياره ديالي. السياره نقولوا لها الطوموبيل. طوموبيل. طوموبيلتي. في عندي سيارتي، طوموبيلتي. طوموبيلتي، سيارتي. حلو حلو. حبيت طوموبيلتي، جاية من اعطيني ورور. لا لا، مو رايح. Automobile يعني. Automobile. طوموبيل، طوموبيلتي. طوموبيل. طوموبيلتي. زين. طوموبيلتي ديالي. صافي يعني. طوموبيله ديالي. صافي يعني خلاص، ها كافي. صافي يعني finish. Finish، صافي. حلو. حلو، حبيت. طب كلمة ما كنتقش فيك. شو يعني؟ ما كنتقش. ما كنثقش فيك. إيه. يعني ما نصدقش كلامك. ايه بالضبط. انا هيك مع هاني، انا ما كنتقش فيه صراحة. ما عنديش فيك الثقة يعني. ايه، ما عندكش ما نثقش فيك. ما نتقش فيك. ما نتقش صراحة. فيك. ما نتقش فيك بزاف. بزاف. مشكلتك واحد يعني؟ هدرة ديال هدرة. مشكلتك خاوية. يعني نقول شنو المشكلة ديالك؟ شنو المشكلة ديالك؟ شنو عندك؟ شنو المشكلة ديالك؟ كيفي. Okay. مريم، بختام مشوارنا كيف تقولي لهم bye للمستمعين، مع السلامة؟ السلام عليكم. نقول لهم، بالسلام عليكم، وكنشكركم بزاف حيت سمعتوا كلامنا، كلام المغرب. والمغرب كله يفرح لحقاش استمعتوا الكلام وهدرتوا كيف عامله. الله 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 الله. شكرا لك يا أشكرها مريم. يا مريم. يعطيك تحياتنا العافية. الكبيرة. الله يعافيك. وعلى فكرة أنت ترى هذرتك خاوية يا سيلفا. أنا هذرتي خاوية يا ظريف. عقلت عليا؟ عقلت مين؟ إيه يعني فهمتي؟ عقلت عليا. واش عقلتي عليا؟ أنا اللي تكلمت معك من قبل. شو ما فهمت. واش تذكرتيني؟ أنا اللي شفتك من قبل. أنا؟ Okay. يعني بالمغربي واش عقلتي عليا؟ أنا اللي تلاقيت بيك من قبل. أنا عرفتيني يعني. امشي بحالك، امشي بحالك. سير بحالك، يعني امشي بحالك. بالضبط. روح بحال سبيلك خيي. خلص okay. ما تعصبنيش، ما تعصبنيش. ما تزيدش عليا. ما تزيدش عليا. اللي واخا. واخا. إيه يعني حاضر. واخا يعني okay. واخا، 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 واخا.